السلام عليكم. وعليكم السلام، شلونك استاذ؟ وين المسؤول؟ هسه راح يجي المسؤول. يجي المسؤول. واريدكم تستقبلونه احسن استقبال. ان شاء الله ان شاء الله. بس بشرط. استقبال لو هول. بس بشرط تدخلون هنا ورا الاسلاك. شنو بزازين؟ ورا الاسلاك وما اريد صوت. ادري بزازين ايش بيك انت؟ ما اريد صوت، اريدكم تحيونه وتستقبلونه هذا الاستقبال الحلو. ماشي ماشي ان شاء الله. يلا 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 تفضل. شنو ان شاء الله؟ اقول لك انت ايش بيك انت بزازين؟ تفضل استاذ. والله غير مسؤول. تفضل. يا الله. مثل ما وصف. خلاص. نعم استاذ. الله يساعدك. الله يساعدك استاذ. شوف خلف عيني، اريد انزل للشارع، الانتخابات قربت واريد التقي بالناس. نعم. رتب لي الوضع حبيبي. صار استاذ بس اكو شغله. شنو الشغلة؟ اكو اكثر من واحد مصاب بالسرطان بسبب الاشعاعات اللي سببتها الحروب. سرطان؟ نعم استاذ. ما انزل بالشارع. لا لا استاذ، لازم تنزل وتفهمهم انه انت قريب منهم وقريب من معاناتهم. حبيبي شلون التقي بهم؟ سرطان هذا. من هاي الناحية انا موجود ورتبت كل شيء وخليتهم لك ورا اسلاك بحيث ما يوصلوا لك، وانا موجود ان شاء الله. تضمن الشغلة؟ اضمنها امان. okay okay يلا يلا توكل. راح يجي المسؤول. مين هو المسؤول؟ راح يجي المسؤول، راح يجي. خلينا نشوف موضوع انا محضر لك قصيدة، محضر لك قصيدة. مسؤول الاذان مال جريدي. ما لكم شغل، محضر لك قصيدة. وينه؟ هسه هاي السيارات هاي اللي جت. هذاك هذاك لابس ازرق كانه يشتغل بالبس. اي هذا النزل. هو هذا هو هذا. اهلا اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. هلا هلا. لك لك سحله القلاطه وقعده الديوان. يا حد بالمراجل منتطب ميدان. طيب احنا بيك نحشي ونرهب العدوى. من ذول يدرس وتعلم، من ذول يدرس وتعلم. ما تهوشون ايش بيكم؟ اهلا وسهلا. الله يساعدكم. الله يساعدكم. اهلا وسهلا استاذ، اهلا وسهلا. انا جايكم وانا واحد منكم وبيكم. جايكم ونعم بيك ونعم بيك. حج العزيز جايكم لو حليبكم. انا جاي اريد اخدمكم واخدم مدينتكم. انت شنو تخدمنا وتخدم مدينتنا؟ انت وين شايفيك احنا؟ منو انت؟ انا منكم وبيكم حجي. وين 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 منكم وبيكم، انا ابن هذا البلد. انت ابن هذا البلد وقاضيها برا 24 ساعة. الظروف حكمتنا نروح برا. اهلك وين؟ اهلي بالعراق. لا مو بالعراق اهلك. زين انت كم جنسية عندك؟ هسه انت مالك علاقة بجنسيتي، انا جاي اريد اسوي مدينتكم جنة. يا جنة جنة اللي تاخذ عمرك ان شاء الله. شفنا من عندك فزت مرة وفزت مرتين وفزت ثلاث مرات، كل ما تجي انتخابات تقول انا الكم، انا خادمكم. خادم. عجيب منكم، عجيب منكم، الا بوقت الانتخابات تجون، شفتوا الخدمات، شفتوا المناطق، شفتوا الناس، ليش هيك؟ ليش؟ حجي انا بعدين شو القصة؟ ايش بيكم؟ خل الرجال يحكي. اهلا وسهلا، اهلا لك يا الغالي، اهلا بك. بارك الله بيك، بارك الله بيك. شو القصة؟ ايش بيكم يا معودين؟ هاي الاصوات الشريفة، هاي الاصوات الشريفة، هاي الاصوات النشاز اللي جاي تنفخك مثل النفاخه. انت شنو سويت؟ شنو سويت؟ حجينا العزيز، انا برنامج الانتخابي راح اخلي مدينتكم هاي الظاهي مدن الخليج. دبي زرق ورق، انت زرق ورق. والله دول الخليج والله الدول الاوروبية، انا جاي اخدمكم، بس اريد اصواتكم وياي، عينوني وانا عينكم. شفنا من خدمتكم، شفنا احنا على اساس مواطنين حتى ما نملك شبر بالقاع. شبر بالقاع ما نملك. تعال اقول لك، انت هسه احنا الجنوب، احنا البصرة، ثلاث ارباعنا بهم سرطان من الحروب، من النفط. أي. من الغاز. أي. شنو سويتوا لنا انتم؟ استاذي العزيز، كل هاي الامور راح تتعالج، وانت حجي مثل ما قلت كل واحد راح نعطيه قطعه ارض. وين قطعه ارض؟ قطعه ارض وراتب له ولاطفاله. طيب راح تكذب علينا. انت ليش خالي تشفيه على خشمك؟ وليش خالنا ورا الاسلاك؟ ليش؟ شو هذه احنا نقرص احنا؟ تخاف من عندنا ليش؟ انتم اهلي، انتم اهلي، اهلي لو الزمالك. هي هاي يعني المرجوة منك. لا ابوي، لا ابوي، هذا الرجال هذا طبعا اهلا بك يا القلت ووفيت. ولك نعم. انت كافي، هذول اللي سووكم. يا معودين، يا معودين، هذا الرجال، هذا الرجال يا حجي، وجاي افيدكم. انا محتاج اصواتكم. والنعم منك استاذ، والنعم منك. محتاج اصواتكم حتى اخدمكم. انا ابنكم، انا ابن البلد. اقول لك شنو ابننا انت شنو ابننا؟ لابس ازرق كأنك بطل بيبسي، شنو ابننا؟ انت والله ذبحتني بهاي مالتك الكمامة، ادري جريدي ميت يمك، احنا لو شعبك. يخاف من عندنا، هو يخاف من عندنا، يخاف من عندنا نعدي الا اقول لك هالشيء. انتم اهلي يا حجي، شنو تعدوني؟ صديق كذيب. تعال انطيني حبه لعد، تعال انطيني حبه، انطيني حبه، اريد احبك. حجي ماكو داعي للحبه، انطوني اصواتكم فقط. اي شنو تريد؟ وانا دليلكم دليل. ان شاء الله. انتوا سويتوا لنا مستشفى مال الطفل ومستشفى مال سرطان، بس ما بيها ادوية. شنو ما بيها علاجات. انتخبوني واخليها ارقى مستشفيات العالم. وانتخبناك ثلاث مرات. ثلاث مرات انتخبناك وطلعت كأنك بزوني بس اقبل وما اقبل واستنكر. شبيك انت؟ شبيك مرعبل؟ جربوني انت اجرب، شو نجربك؟ صحيح هو صحيح. لا بالعكس، هذا الرجال هو اللي سوى لكم المستشفى وهو اللي بلط لكم الشوارع، بس انتم كنتوا نايمين ما تطلعون ما تباوعون على التلفزيون. تعدل الميلة. اهلا بيك يا الغالي. ها منذ ادرس وتعلم. عندي شغله. تفضل حجي، تفضل. عندي شغله. حماية حماية. تعال اقول لك شوية تعال، بس تعال. فنه يقرب، تعال فنه يقرب له، فنه. انا ابن شعبك، انا شعبك. فنه يقرب له. تعال احضني. اي تعال اعطيني حبه. تعال. وين يحضنك؟ وينكم؟ بس وقت الانتخابات تجون راح نبني عمارة، راح نبني شارع، نبلط شارع، راح نسوي، راح نعطيكم قطع. صح يا رجال؟ ايوه صح. وراح نعطيكم اراضي. صح يا رجال؟ ايوه صح. وراح نعطيكم. صح يا رجال؟ صحيح. كافي كذب، كافي. يومية تجيني وتقول لي انتخبني، وانت تخاف من عندي لان انا ملابسي قذرة، تخاف من عندي لان انا مريض، تخاف من عندي. صح يا رجال؟